أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم، إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم، تنزيل العزيز الرحيم، لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون. صدق الله العظيم. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. الله يرحمه يا جماعة. مين الشاب الثاني؟ هذا شوفير عروة، حاكي لك عنه من قبل، صار له فترة بيشتغل عندهم. بدك نبعد السيارة؟ لا، خليك واقف هون. ابني، ليش استعجلت على حالك وصرت تحت التراب قبلنا كلنا؟ لك أنا اللي كان لازم موت واندفن قبلك يا ابني. والجرح اللي تركته فيني رح يكبر. هالجرح ما عم قادر اتحمله. يلا جيهان، أنا رح وصلها، رح تطلع معنا. ما هيك جيهان؟ أكيد ما بتحبين وتزعلي أبوكي وهو بين الحياة والموت. جاية معكم، بس هالحكي لا تعيده بنوب. طيب اطلعي معهم، وأنا طول الطريق رح كون وراكم. نزل الشباك. شو بدك؟ لمين هي السيارة؟ وانت ليش واقف هون؟ شو دخلك انت؟ يمان اللي بعتك مو هيك؟ انزل شوي من السيارة، بدي اقول لك شغلة لتوصل له اياها. لك انزل ولك، قلت لك بدي اقول لك شغلة وبدك توصل له اياها ليمان. شو صار لك؟ عن مين عم تحكي انت؟ ناجي خير، شو في؟ هالشاب شكله مخربط بيننا وبين واحد تاني. يمان الواطي مانو مسترجي يجي يورجيني حاله؟ مشان هيك بعتكم؟ أنا ما بعرف واحد اسمه يمان، بقى أروح من هون. وإذا ما بدي روح؟ إذا ما رحت من هون رح تشوف منا شغلات كتير ما بتعجبك. دير بالك، وهالكلام لا تعيده مشان ما أغلط معك. لا نزل ايدك ولا. ناجي اطلع على السيارة. وانت اسمع، الظاهر ما حدا عرف يربيك ويعلمك الأدب، واللي ما بيحترم كل هالأموات اللي هون ما رح يحترم اللي عايشين. روح علم شوفيرك كيف يحترم الناس. لك انت عرفان حالك مع مين عم تحكي؟ لا والله، مين انت؟ قلي مشان أعرف. استغفر الله. يلا يا ابني روح على شغلك، بس اسمع، يا ريت ما تخليني اشوفك مرة تانية. الأولاد هلأ وصلوا وأمك مبسوطة فيهم، مبين عليها كتير مشتاقت لهم. سويت لك شاي. أنا ما طلبت، ليش عملتي لي شاي هلأ؟ تحسين، ليك هلأ مو لأني ما خليتك تروح على الجنازة تقلب خلقتك. شو ما عم بعمل ما عم يعجبك، والله حيرتني معك. أنت بدال ما تحبسيني هون روحي رجعي بنتك، هي لازم تضل هون، بلكي هداك الرجال رجع طلع بوشه. تحسين، جيهان مالها لحالها، عروة وفتون خانم راحوا معها. هالرجال شو كان بده من جود؟ هذا جود بشو مرت حاله يا ترى؟ بس الشرطة تمسكه للرجال رح نفهم. ليش جود ما بيعرف شو القصة؟ ما بعرف آسيا، أنا ما سألت جود لحتى أعرف. تحسين، ليك نحن هلأ قاعدين وما أحلانا، بقى شو رأيك نضل هون؟ بعدين وانت بهالحالة كيف بدنا نروح؟ خلينا ليلتقى هداك الرجال وبعدين بنتصرف. رح نضل آسيا، رح نضل مجبورين على هالشي أصلاً. كل اللي صار من تحت راس جود. ما قلت لك إنه هذا الولد رح يجينا منه وجع راس؟ حكيت وما رديتي علي. لوين بدك تروح؟ على جنيني هون، بدي شم هوا. استغفر الله العظيم. عروة، ممكن توقف السيارة شوي؟ ليش؟ أنا حابة أمشي. بدك تشوفي لجود ما هيك؟ مشان الله ايمت بدك تبعدي عن هالرجال؟ لك ما كفاك اللي صار معنا معقول؟ لك كيف لساتك قدرانة تضلي معه؟ عروة أنا رايحة لعند عايدة، أنا حابة أقعد مع رفيقتي وأحكي معها شوي. والله صرعتوني. عروة نزل جيهان وخلينا نحن نكمل على البيت، وأنا بحكي مع تحسين. العمر إلك مرة تانية. كأنك رايحة على العرس؟ عرس شو هلأ؟ هيك مبين من ثيابك. طالعة حلوة مو؟ ليكي أنا طالعت لك منشفة نظيفة، فوتي تحممي، المية كتير سخنة مشان ما تضيعي وقت. مشان شو الحمام لك أمينة؟ يعني ما في داعي، بعدين قلقانة على جود كتير. جود ما رح يجي هلأ، بيكون مع جيهان للمسا ليرجع، ويمكن يرجعوا سوا كمان. مانك عرفانة شو صاير معهم. أنا نازلة على السوق، جيب لك شي معي أو قومي ننزل سوا. لا شكرا ما بدي، انتي روحي لحالك، رح استنى جود ليرجع. أنا ما لازم أطلع من البيت بنوب. جود؟ هلأ ما في حدا غيري هون، بس يجوا بقلهم إنك مرقتي. استني دقيقة، حياة جود هلأ بخطر بسببك انت، ملاحظة ما هيك؟ طول ما انت موجودة في احتمال يهجموا على البيت، وفي ولد عايش معهم. انت ما دخلك بهالقصة، مفهوم؟ بتعرفي انه انا بخاف عليهم اكثر منك. اذا صار شي لجود ما رح سامح حالي. ماشي، طالما انت كتير خايفة عليهم هيك معناتها خلص روحي. بس جود اللي ما عم يخليني اطلع، ما رح يتركني ارجع ليمان ابدا. روحي على الشرطة، خليهم هنن يحموكي، لا تورطي جود بالمشاكل أكثر من هيك. أصلاً بسببك أنت أبي تقوص. هاي القصة الشرطة ما بتقدر تحلها حبيبتي. في شغلات أنت ما بتعرفيها، علاقتي أنا وجود أكبر من ما بتتخيلي. كيف يعني؟ اشرحي لي، أنا ما عم أفهم عليكي. اللي بعرفه إنك هلأ متزوجة، وأنا وجود هلأ منحب بعض، والعلاقة اللي بيناتكم خلص صارت من الماضي وبس. لا تاخدي القصة بهي البساطة. أنا وجود ربيانين سوا، وهو كان خطيبي. يعني الفترة اللي عشناها مع بعض ما قصيرة، وصار بيناتنا كتير قصص. بس انجبرت اتركه. أنا وجود في شغلة كبيرة بتربطنا مع بعض، أكبر ما بتتصوري وأكبر من الحب. أنا أول حب بحياته. يعني جود كرمالي بيموت ولا بيتركني اطلع من البيت. عم قلك من هلأ مشان ما تزعلي مني. وانت لازم تتقبلي هالوضع عيني. بتعرفي شو مشكلتك؟ لا هاتي لشوف، قوليلي. خايفة من انه جود يحن ويرجع لحبيبته الأولى. بس قلك شي بيني وبينك، جود لو شو ما صار ما رح يقدر ينساني، وبيضل بحبني. جيهان، لك مين هالرجال؟ جمال بيك جوا، وجايب معه رفقاته كمان، وقال بده يشوفك بسرعة يا بيك. هلا منشوف شو بده. لا تواخذنا، اجينا بدون موعد، بقى اسفين ممدوح بيك. مو مشكلة، شو في؟ هذا رفيقي يمان، إذا بتتذكر طلبنا منك مساعدة من شان نلاقي مرته. تذكرته بس اختصر. رفيقي غلط وقوص على واحد، بس الحمد لله هداك ما مات، والجماعة مشتكيين عليه والشرطة عم تلاحق القصة. الرجال اللي بيحمل سلاح لازم يعرف منيح ايمتى يطلعه. وإذا ما فكر باللي رح يصير بعدين لازم يتحمل النتيجة. ما بتدخل بقصة ما لي إيد فيها. هالشي بعرفه، ولو رصاصة صابت اللي بدي إياه كنت بتحمل النتيجة. طيب خدوا شوية مصاري وعطوها للجماعة وسكروا على هالسيرة. بس هدول الجماعة مانن من الناس اللي بحاجة مصاري. بيكون شوفير المدام فتون كارالي، وانت بتعرف مين فتون ممدوح بيك. هلا فهمت، ماشي. يعني رح تساعدني؟ خلص بنشوف. يلا تفضلوا. أنا أول حب بحياته. جود لو شو ما صار ما رح يقدر ينساني. طمنيني، وصلتي على البيت؟ لا، ما رحت على البيت، لازم نحكي أنا وياك. خير، شوفي كأنك مكاني. هاي القصة ما بتنحكى على التليفون. ناطرتك محل ما بنقعد، تعال بسرعة. ماشي؟ طيب جاي فورا. صدقيني بقتلك، هذا الولد بده ينزل. ما رح اتراجع عن قراري ابدا. احكي احكي لحتى فضيه براسك. يلا قوصني. كيف صرتي اليوم؟ بدي أحكي معك بس خجلان، والقصة ما بتتأجل أبدا. حكى معي المحامي مشان الورثة تبع أمك الله يرحمها. ما بدي أحكي بهالموضوع، وإذا رجع اتصل قل له ما بدي شي، ما بدي شي يرجعني للماضي. بعدين أنا شو ضل اللي من أمي؟ البيت القديم اللي ممدوح اشترى لي إياه، بتتذكر مشان شو أخده؟ كرمال انسى وجع ابني اللي توفى وارضى اني ارجع له. امي وقتها باعت ضميرها مشان البيت، ما بدي اياه. شوفي، بدي أخذ منك هويتي. بس أنا لسه ما خلصت المعاملة. أحسن، أصلاً أنا كنت بدي أقول لك تنسى الموضوع. هاتا. شو صار لك لك مجنونة؟ معقول غيرتي رأيك؟ ولا عم تتدللي؟ أي غيرت رأيي، بس أكيد ما عم أعمل هيك معك بدون سبب. من شو أنت متضايقة؟ لاني متضايقة ولا شيء، أصلاً أنا ما بتضايق من هديك البنت. أي بنت؟ حبك الأول. ليه ساكنة معك بنفس البيت؟ وليه حضرتك ما عم تتركها تروح؟ وليه خايفة عليك أكثر مني؟ قولي لي شو حكت لك؟ ليش شو لازم تحكي لي؟ جود في شي مخبيه وخايف إني أعرفه. لا ما في شي، شو بدي خبيه؟ لا تخاف أبداً حبيبي، جود بالأخير مستحيل يتخلى عنك، ونحن رح نصير عيلة وحدة ورح نكون كتير مبسوطين. امبلا في شي، أنا ماني مصدقتك. لا ما في أي شي، علاقتي معها صارت ماضي وانتهت. خلص كبري عقلك، القصة صارت قديمة وما في داعي تكبريها. صدقيني انت اللي بقلبي. بس هي حبك الأول. هلأ فهمت. انت غيرانة ما هيك؟ من عيونك مبينة غيرانة. من وين جايب كل هالثقة؟ أوه، لأنه لما بتغاري بتصيري أحلى. خلصنا بقى، لا تصدق حالك كل هالقد، لاني غيرانة ولا شي. يلا أعطيني هويتي بدي روح. وإذا ما أعطيتها؟ عم قلك هاتها. طيب خليها معك، بكرة بروح بطلع بدالها. لوين بدك تروحي؟ أنا ما سمحت لك. إيه أصلاً أنا ما طلبت إذنك. خلص جود اتركني. لحظة جيهان، بترجاكي تصدقيني، بيني وبين أسيل ما عاد في شي بنوب. طيب امتى بدها تسافر؟ ليش مو قدران تجاوبني؟ ما رح تسافر ما؟ لو بدك كنت بعتها من زمان. بكل اسطنبول ما عندها حدا غيركم؟ ليش مقعدة عندك؟ جود انت مشان هي البنت عم بتجازف بحياتك مزبوط؟ شبك ما نسيتها لهلأ؟ معقول لساتك بتحبها؟ مو مزبوط هالحكي. أنا ما عم صدقك. جيهان بلا هالحكي بكفي. لكن بعد عنه. أنا بحبك إلك، أنت كل حياتي. أنت كذاب، وكل كلمة قلت لي إياها كذب، وما عم تقدر تنسى حبك الأول، وبحياتك ما حبيتني إلي. يلا احمل حالك وروح لعندها، شو عم تستنى؟ صدقيني هذا اللي قاله، بس القصة ما بتتصدق. رحت ودورت بالإنترنت عن هيك شي ولقيت نفس الحالة صايرة مع كتير ناس، بس هو نسيانه الرصاصة اللي براسه ومو رضيان يروح على مشفى ليتعالج. انت متخيلة؟ مو قدرانة اتخيل والله، لأنه صار لك ساعة عم تحكي وما هديتي. القصة اللي بدي اوصل لك اياها انه انا حابة ساعده وعم دور على شي طريقة مشان نعالجه، وبدي اروح اسأل الدكاترة ونشوف. انت لساتك بتحبيه لهالشاب ومبين عليكي، مع انه جرحك وما ترك شغله وما عملها فيكي وانت خايفة عليه، يعني لهلا بتحبيه. انا كمان ما قصرت معه، بس هذا مو موضوعنا. بعدين الظروف تغيرت، يعني أنا ما بدي يحبني ومو راكدة ورا هالشي، بس بتمنى يكون مبسوط مو أكتر. وين ضاعت؟ عم تدوري على هالخاتم؟ ندمانة ما هيك؟ ليش ما عم تطلعي بوشي؟ امشي لوصلك على البيت، لأنه ما فيني أتركك لحالك. يلا. ما رح تحكي معي ولا كلمة؟ خلصنا بقى، ليش لحتى تعملي معي هاي المشاكل التافهة وبتغاري ومدري شو؟ مفكرني مبسوطة لأنه صارت هالمشكلة؟ لك لا، ما عم قلك هيك. لكن شو قصدك جود؟ ليش ما اعتذرت مني وقلت لي الحق معك؟ أنا ما كان بدي منك أكثر من هالكلمتين. جيهان، نحن كم مرة صرنا حاكيين بهالسيرة واتفقنا على أساس ما نخلي حدا ينزعلنا علاقتنا، وقلنا إنه ما رح نخلي ولا بني آدم يوقف بوش الحب تبعنا. بس هذا غير موضوع. جود، ممكن توقف شوي؟ خير، شو في كمان؟ خليني انزل وانت خد راحتك بالحكي مع البنت اللي كانت بتحبك وبجوز بدها تطمن عليك. عايدة عم تتصل. جود مشان الله لا تكذب علي، عايدة ليش لحتى تتصل فيك؟ يعني على القليلة قلي انه أمينة اللي عم تتصل. أهلين عايدة. مرحبا جود، منيح اللي رديت على التليفون، أنا عرفت شغلات مهمة كتير عن وضعك الصحي. ايه قولي لي أنت كيفك؟ أنا حكيت مع كذا دكتور جراح وحكيت لهم قصتك وقالوا في احتمال إنك بدك جيهان؟ ايه ليكا جنبي، تكرمي، تفضلي احكي معها على راحتك. لك جود، جود بس دقيقة. أهلين عايدة. جيهان شو أخبارك؟ أنت منيحة؟ أنا خايفة عليكي. منيحة، تمام ماشي الحال. ماشي بشوفك. تمام. شو كمان ما بدك تعتذري؟ لا تسرعني، يعني هي أول مرة بغلط معك. خلص لا تمزح معي هلأ. فتون خانم، ليش ما أكلتي شيء؟ إيه والله هيك رح تمرضي. مو جاي على بالي آكل شيء، يسلموا. طيب شو جاي على بالك؟ قولي لي وفورا بعمل لك إياه. أنا رح أتركهم هون، بلكي جعتي بعد شوي. حبيبتي أنا منيحة، لا تاكل همي. أمي أنا أخذت قراري، وبصراحة الشيء اللي مرقتي فيه آخر فترة كان السبب بهذا القرار. أنا بدي أدور على أبي وأعرف مين هو. من وين جبت هالحكي هلأ؟ عروة مانك شايف حالتي من غير شي تعبانة، لا تجي وتزيد علي، الله يوفقك. حاسس فيك يا أمي، بجوز الندم هو اللي يكون سبب الحالة اللي أنت فيها هلأ. متضايقة لأنك ضليتي زعلانة من أمك كل هالسنين، ولا أنا غلطان؟ أنا ما بدي أعيش بهذا الندم، تعبت وماني حابب أندم وقت أكبر. الأب اللي عم تحكي عنه كان لازم يهتم فيك، أو على الأقل إنك تحمل كنيته، بس أبوك ما عمل شي تجاهك أبداً. اتركيني قرر أنا هذا الموضوع، بس قلي لي أبي مين بيكون؟ لا عروة أنا ما رح أقلك، ولو سمحت لا بقى تفتح هذا الموضوع، ماشي؟ إذا ما قلتي لي رح أعرف طريقتي. أخذت قراري بهالموضوع. جود ما في داعي تفوت، خلص هي أنا صرت على الباب وما رح يصير لي شي، بقى روح. ايه يمكن غلط اللي قلته، لأنه أبي لما تقوص كان على الباب واقف هون. طيب خلص خليني سلمك بإيدي لأبوكي وبعدين برجع على بيتي. لك أنا قلت لهم إني رايحة لعند عايدة، بقى لا تفوت، ما بدي إياه يشوفك. يلا افتحي الباب يلا. كأنه مو جاي على بالك يمرق هالنهار على خير وعم تدور على المشاكل. ليك بابا، أنا كنت رايحة لعند عايدة بعدين اتصل جود. أنت مو لازم تكون متسطح، ليش واقف هون؟ يلا فوتي على البيت، أمك تعبت كتير اليوم، فوتي ساعديها شوي. حاضر. كيف صار جرحك؟ ماشي الحال. منيح، أنت أنقذت حياتي وهالشي ما رح أنساه، وبعرف إنه هذا الدين ما بينوفى أبدا. ما في ديون بيناتنا، توافينا. ما فهمت. مرة قلت لي إنه أنا سرقت منك حياتك، متذكر هالشي؟ مزبوط متذكر. وهالحياة المسروقة أنا دفعت لك ثمنها، ما عاد في بيناتنا دين ووفا. هداك الحساب غير. اسمع جود، أنا ما تعبت على بنتي مشان تعيش هاي الحياة، هي بنتي وروحي، ولو بهداك اليوم ما كنت أنا موجود كانت جيهان تقوصت. وأنت متخيل شو ممكن أعمل لو صاير لها شيء؟ فهمان عليك ومقدر، وأنا رح حل هالموضوع. روح قول اللي بدك إياه لفتون خانم، إلا إنه أنت ابنها وإذا بدك مصاري خود، بس خليك بعيد عن بنتي، ما بدي شيء ثاني منك. لا تخاف، أنا ما رح أحكي شيء لحدا، لا تاكل هم. ليش تراجعت؟ بوعدك لحتى تنحل قصة يمان رح ضل بعيد عن جيهان. بس لا تفكر أبدا إني ممكن أتخلى عنها. شو رأيك نحط شموع على الطاولة؟ شموع؟ ليش رح تنقطع الكهرباء يعني؟ لا، بس جود رح يفرح بهالحركة. أنا أخي ما بحب كل هالشغلات. كيف لحقتي تعرفي أخوكي بهي السرعة؟ عن إذنك طالعة على الجنينة شم شوية هوا. بس إذا لقيت رح حط. جود بالبيت مو؟ مين انتي؟ أنا رفيقته. معلش تناديله؟ شو كم وحدة مرافق هالملعون؟ عفواً؟ كنت عم أقول خلينا نتعرف. أنا أسيل. جود أكيد بيكون حكى لك عني. إيه أنتي المدام اللي كرمالها أكل رصاصة براسه. معناتها حكى لك عن رصاصته كمان؟ ما حكى للبنت اللي بحبها، بس حكى لك إلك. معناتها أنتو الاثنين كتير رفقات. شو دخلك؟ إمتى جود رح يجي؟ والله من كل عقلك عم تسأليني عن جود؟ بتخبري جود إني إجيت. يا حرام، أنتي كمان راكدة ورا جود على الفاضي وما عندك أمل بنوم، وما رح تعجبيه لجود، مع إنه مبين إنك بتحبيه، هالشي واضح. طيب قولي لي أنتي في عندك أمل؟ مع إنك قاعدة ببيته. خليني أنا جاوب عنك. رجعتي مشان تاخدي جود. من كل عقلك مفكرة إنك إذا قعدتي عنده رح يحبك؟ رح تنزلي على الفاضي وما رح تستفادي بنوم. طيب الله معك، ما بدي عطلك. لما بيجي جود بقول له إنك مرقتي. أنا وأنتي بنعرف إنك ما رح تقولي له. لك يا أخي خلاص اقعد اقعد، وجعت لي راسي، اهدى شوي. ماني قدران، إذا ما لقيتها لأسيل ما رح أقدر اهدى. يا ما نسمع، الشرطة عم تدور، ما لازم تنشاف، خلاص خليك متخبي. ليش بدي اتخبى؟ الموضوع كبير كتير، ما رح اتراجع، إذا بدي موت ما رح اتخبى ورح لاقيها. لك وقف، اهدى شوي. عن جد أنت مجنون. وهاد شو بده كمان؟ ألو؟ إيه سنان. مرحبا يمان، شو بك ليش معصب؟ أختك هي السبب. اتصلت فيني، قالت لي إنه هربت منك. وقالت لك وين قاعدة؟ لا ما قالت لي، بس قالت لي بدها مصاري. إيه وغيره؟ ما حكت لي غير هالكلمتين، وأنا قلت لها إنه ما معي مصاري. إيه طيب اسمع، إذا رجعت اتصلت أنت لازم تعطيها اللي بدها إياه، ماشي؟ اسمع كلمة أختك وإلا رح ساعدك، وإلا جاي لهون وبعدين خبرني فورا، فهمت؟ ماشي مثل ما بدك. جود، ليش تأخرت كتير؟ خوفتني. اسمعي وليه؟ إذا تاني مرة بتحكي كلمة مع جيهان وبسمع إنه هي متضايقة منك وقتها ما بتعرفي شو بعمل. جود مشان الله لا تضربني، جود الله يخليك، جود مشان الله. خير شو في؟ شو بها ليش عم تبكي؟ ما بعرف، أنا ما عملت لها شيء. أسيل جود مشان الله لا تضربني، بترجاك، لا تقرب علي بنوم، لا تقرب علي. خلص أنا آسف، بس اهدي، شو صار لك؟ قومي قومي خلص. قومي رح جيب لك مي، ثواني. اسمعي عجيهان، لا تقربي نهائيا، اصحك تقربي عليها مشان الولد اللي ببطنك، فهماني؟ فهمت. أنا بعرف إنه أنت رح تحكي لها كل شيء، بس مو هلأ جود، أنا مالي غيرك، وأنت هلأ عم تساعدني، وبوعدك ما أعمل شيء يزعلك. يسلموا أمينة. يا ترى قدرت تعرف شي عن يمان وجماعته؟ عم دور في طرف خيط وليكني لحقه. الشرطة بيعرفوا وين أنا؟ لا، قلت لهم ما بعرف ليش هي تركت ألمانيا وإجت لهون. يعني كذبت؟ كرمال قبلنا كذبت معك. شكرا جود. لا تفكر اني عم حاول انزعلك حياتك هون، بس انا عم احمي ابني اللي هو ابنك.